على قد رحمتك العظيمة يا رب ارحمني. وزي حنانك الكتير امسح يا رب خطيتي. انت يا رب تغسلني من الخطايا اللي بعملها، وانت اللي تطهرني منها. انا عارف الغلطات اللي بعملها، دايما قصاد عيني خطاياي. انا غلطت في حقك، وقدامك عملت شرور كتير. كلامك طلع صح يا رب، ومحدش يقدر يغلطك. أنا يا رب وارث الخطية قبل ما اتولد، وفي وسط الخطايا اتولدت. لكن أنت ما سبتنيش، وضحت ليا حكمتك اللي أنا ما كنتش عارفها. صب عليا دمك يا رب عشان أبقى طاهر. اغسلني عشان أكون أبيض من التلج. سمعني إن الخطية اتغفرت عشان أحس بفرح وبهجة. ما تبصش على خطاياي، وامسح كل الغلطات اللي عملتها. اخلق جوايا قلب نقي، وخلي روحي جوايا تبقى مستقيمة. ما تبعدنيش من قدام وجهك، وخلي روحك جوايا. خليني أفرح إنك خلصتني، وبروحك القدوس ساعدني. فالخطاة لما يشوفوك بترحمني هيتعلموا عنك كتير. ويرجعوا ليك علشان رحمتك. نجيني يا رب اني اكون سبب خطية لغيري، فافرح بيك لانك عادل. افتح فمي يا رب عشان أرنم ليك وأسبحك. لو أنت يا رب بتحب الذبائح كنت قدمت ليك ذبيحة، لكن أنت يا رب مش بتفرح بالذبائح، لأن الذبيحة ليك يا رب هي روحي، وهي حاسة بضعفها. أنا عارف إن قلبي لما يبقى مكسور ومتواضع قدامك هتقبلني. فرح يا رب كنيستك، وحوطها بسور يحميها عشان تفرحك بأعمالنا الحلوة، وتقدم لك تقديمات على مذبحك فيها.